يا اخي شنو هي الحكايه نتاع البلاد الكلب هذه المسخه الخامجه هذه اللي على يفتونا فيها؟ يا بوكم الكلب الحلوف. انت يا عزوزة الكبه في القصر تطلع لنا من العيد للعيد. يا اخي والدين بو جد بو امك وبوك وخالتك وجد عمة بوك، فاش تعمل؟ فاش تعمل في القصر؟ فاش تعمل؟ فاش تعمل؟ وانت يا سي الشاهد نتاع جد العرش نتاع بوك، فاش تعمل في القصر؟ قالوا حرب فساد وحرب فرس. شنو هي الحكايه هذه؟ يا اخي والديكم التونسيين غلبتكم، غلبوكم الحماله، غلبوكم يا اخي. كل جمعه سرقه في التونسير، وكل جمعه سرقه وروتار ومن وكل شيء العيوب السبع. يا اخي انتم يا اخي 7000 واحد عامل لكم فيديو، هاو التونسير سرقوا، هاو التونسير سرقوا، وانتم ساكتين. الجمعه اللي فاتت الفول نتاع زوريخ تونس، واحد يصور فاق بهم يسرقوا 3 سوايع ونص سنه في الفاليز نتاعهم، في الاخر يخرجوهم الكل مقطعين لي فاليز، تشمتوا فيهم قطعوا لهم لي فاليز نتاعهم الكل. اليوم كيف كيف نفس الفول خارجه بعد اسبوع، واللي هي فيها مرتي بعد جمعه راجعه فول مقرر ماضي 3:30 نتاع العشيه. وقتاش روتار؟ 7:30 نتاع العشيه، 4 سوايع روتار. جمعه للي يخليوهم 3 سوايع، وفي الروتور يخليوهم 4 سوايع. شي الحكايه؟ شي الحكايه؟ يا اخي والديكم ما تشوفوش في الفيديوهات؟ ما تشوفوش في السرقه؟ ما تشوفوش؟ ما خلوش ما يعملوا؟ يا اخي وجه البلاد الله يسود وجهكم ان شاء الله، سودتوها وجه البلاد. يا اخي توا ذا وجه البلاد عاملينه هكا، وتقولوا تونسير وما تونسير وما تونسير ولا وفيت لا وما تتباعش وما تحيش، تو عملتونا هكا. الله لا تربحكم شرقتوني، الله لا تربحكم ان شاء الله، الله لا يبارك لكم لا في ولادكم ولا في صحتكم ولا في مالكم ولا في رزقكم، الله لا تبارك لكم ان شاء الله. بركتوه البلاد، الله لا تبارك لكم. يا اخي فاش تعملوا؟ قولوا لي فاش تعملوا؟ فاش تعملوا؟ يا اخي ما تشوفوش لي فيديو؟ يا اخي ما تشوفوش حتى شيء؟ اليوم اخر الطب كي هاي يا سيدي، هاي اليوم مش عملوا، هاي تصور اليوم اليوم يطلعوا في السماء ساعه فول لندن، تونس لندن في السماء. قالوا لهم بعد ساعه فول، قالوا لهم اسمع سامحونا رانا راجعين لتونس، الفحص الفني نسيناه. ورجعت العباد وعباد دايخه وهم وسخ وروتار وبارتو، والهم وسخط على وجه والدين بوكم. ولهين كان البلاد البركه جات تسرق، الهم الارهاب السخط، وانتم لهين كياسات حموم ودنيا حموم وما فما شيء، ونتاع جد والدين بوكم وانتم لاهين. او الارث المراه، او الاخرى، او قتلك القران يتعبهم. يا اخي جد والدين بو ام بوكم الكلب. يا اخي يهود نحن، يا اخي والدين بوكم نحن ما عندناش دين، حتى اليهود عندهم دين، فهمتي؟ ومحافظين عليه. يا اخي يا اخي ما عندكم حتى شيء. كان الدين نتاعكم كان اصلكم ما ينكر في اصله كان الكلب يا كلاب. الله لا تربحكم ان شاء الله. مرجتونا الله يمرجكم ان شاء الله. فاش تعملوا؟ سيبوا والديها البلاد، سيبوها الله لا تربحكم، سيبوها. ما تنجموش ما تقدروش تحكموا فيها، ما تحكموهاش انتم، ما كونش بتاع بلاد. سيبوا والديها، خلي سفير فرنسا يحكمنا. تهاوناش اكثر منكم والدين بوك انت يا سي تهاوناش اكثر منك. تنلقاه في التراجي، في الكلوب، في الاتوال، في الفحص، في الفحم، في الجم، في السخط، في كل بقعه، في اللباس التقليدي، في كل بقعه. سفير فرنسا تهاو يحكم خير منكم، تهاوناش في البلاد اكثر منكم. كيفاش تعملوا؟ كيفاش تعملوا؟ كيفاش تعملوا؟ لا تربحكم لهين كانت تتعاركوا في مجلس النواب، الله لا تربحكم الكل، لا تربح الجده نتاع الوالدين نتاع ابوكم الاول ان شاء الله. فاش تعمل؟ تتعاركوا والبنيه ماكله في وسط البلاد، والاخر يقولوا نهز ساقيه، والاخر ويهز والله ساقيكم الكل ان شاء الله، معاهم الكل على بعضكم. والاخر وين وتاليف وبدل الشاهد وتاع حكومه جديده، وحكومه على بوك وحكومه على جد بوك. ايش عملتونا من الثوره وانتم والله العظيم والديكم الكلب الحلوف كان سد لكم فمكم، كان نحي لكم السخط نتاعكم بن علي. يا طحانه الكلكم على بعضكم، يا كلاب بو عليكم الكلكم، حاجه ما يستاهلش، فهمتني؟ كرهتونا فيها البلاد، كرهتونا فيها ولدي بوكم. نمشيو يا ودي ايش نمشي نقول؟ ناري كل الاعلام بيسبب الكلب الكلام العملاء، كل شيء خلقتوا فيه، كل شيء ذا فيه ولديكم الشعب التونسي. يعني ناقصكم الشعب، ناقصكم انتم، ناقص البلاوي نتاعكم نهار كلهم تتعاركوا على حاجات فارغه. واحد ب 20 سنه في كوخ، والاخر عايش في كوخ، والاخر مات من الجوع، ولا كياسات ولا طرقات ولا استثمار ولا منه، وانتم لاهين تتعاركوا. علاش تتعاركوا؟ فاش تتعاركوا؟ جد والدين بوكم فاش تتعاركوا؟ علاش تتعاركوا؟ خليتوها البلاد يا بوكم. فاش تستنوا؟ الدينار ولي ب 10,000، اللورو ولي ب 10 دينارات.